السلام عليكم. أنا طبعا تركت اليمن قبل 20 سنة، ولكن اليمن لم تتركني، يعني لا تزال موجودة في قلبي. قبل فترة أنا سافرت إلى كندا، كان عندي مؤتمر علمي، وخرجت مع أصحابي إلى منطقة تجارية، وشفت أن اليمن قد موجودة من أول. يعني وريكم مقهى يمني بطعام يمني أصيل، بالنكهة يمنية أصيلة. أول ما دخلت شفت كاتبين اليمن مسقط رأس قهوة، فرحت. وبعدين شفت كلام قاله الشاعر اليمني العظيم عبد العزيز المقالح، يعني قوله في البن مكتوب تشوف المنيو، تشوف الأسماء اليمنية. أول شيء صنعاني، قهوة صنعانية، بعدين قشر، بعدين مفور، عندك شاهي عدني. تمام، يعني كل حاجة يمنية. ورحت على نجاح هذا المشروع اليمني في وسط كندا.